Kannst du auch noch probieren? Sugar? Das ist ein Wurm. Das ist auch noch ein Wurm. Das ist auch noch ein Wurm. Das ist fett. Ich schaue auf Filmen, Hagat Kiradi Imam. Ich bin auf Fusch. هو كان من ضمن المؤسسين للوضع الثوري اللي حصل في كوبا مع فيديل كاسترو وراؤول طبعا اخوه وغيره من الناس بعد ما قاموا بالثوره على باتيستا اللي هو كان مع الولايات المتحده الامريكيه. تعرف عنه ايه؟ عنه ان هو كان هو اللي اكتشف قوات امريكا يا جيفارا. طب تعرف عنه ايه؟ ان هو كان مناضل. معرفش عنه حاجه. تعرفش عنه اي حاجه؟ جيفارا. طب تعرف عنه ايه؟ معرفش عنه، بس هو تقريبا يعني كان قائد لليهود او حاجه شبه ده. طب تعرف عنه ايه؟ هو تقريبا كان بتاع ثورات او حاجه زي كده. طب تعرف عنه ايه؟ مش عارف، هو كان عسكري امريكي مات وهو كان واقف على المدفع، بس مش عارف ايه اكتر حاجه. في جيفارا. طب تعرف عنه ايه؟ كان ثوري من كوبا. اوه علي بوب مارلي كمان. لا جيفارا معروف هذا؟ ايه نعم معروف.